الحمادات اللي عم يسألوا، صراحة أحلى شيء بكندا تجربتي هلا عم بتقلي أحلى شيء لحد الآن هو اعتدال الجو. الجو بيخليك تتسيح براحتك وتتمشى بالطرقات، وكمان فيها هيك طبيعة وألوان، يعني ألوان بكل مكان، يعني خضر وزرع وهيك. ميرسي لله اللي خلقك انت.